ابھی میں دعوت دیتا ہوں بیان کے لیے محب اکمل سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اور بیان فرمائیں۔ محب اکمل۔ یہ عام فہم جو ہم اردو بولتے ہیں اس سے ہٹ کے عربی زبان میں انشاءاللہ العزیز بیان کریں گے۔ محب اکمل۔ الحمد لله الذي أنزل أفضل الكتاب على أفضل العرب والعجم وجعل لسانه عربيا مبين وإنه لفي زبر الأولين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب العرب لثلاث لأني عربي والقرآن عربي ولغة أهل الجنة عربي. أحبتي في الله، لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية في أرجاء العالم، ولو لم تكن اللغة العربية لما فهيت الأمة القرآن والأحاديث ولما توحدت على كلمة واحدة فورث عليه الأمة تعليمها وتعلمها. وفي هذه السورة قال عمر رضي الله تعالى عنه تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال ابن هاتمية. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ماشاءاللہ جی، یہ تھے محب اکمل جو کہ آپ کے سامنے عربی میں بیان کر رہے تھے۔